هذه اتفاقية بين الحكومة المغربية والخطوط الملكية المغربية، يعني عقد برنامج استثماري بامتياز حتى ان شاء الله 2037، اللي غادي يخلي انه اليوم كاينه 50 طائره اللي كاينه في la flotte ديال Royal Air Maroc، واللي غادي تمشي حتى ل 200 طائره في 2037. وهذا الشيء غادي يخليها ان شاء الله من الشركات الكبرى العالمية والجهويه، وغادي تلعب الدور ديالها يعني في القارة الافريقية وتواكب المشروع الكبير كذلك ديال صاحب جلاله ديال التنمية السياحية في بلادنا. وهذا الشيء هذا غادي يكون فيه يعني واحد اجتماعات بانتظام، لان كل سنة خصنا نديرو تشوفوا التاهيل واش تم، واش الاستثمار تم، وكذلك السوق كيفاش كنتعاملوا معاه في المستقبل. وان شاء الله نتمنوا التوفيق للخطوط الملكية المغربية باش تلعب الدور ديالها مع المواطنين، مع السياح، مع التنمية اللي بغاها سيدنا لهذه البلاد. وشكرا لكم. شكرا.